بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هنكمل موضوع سلسلة مناظير بنرسمها بمعلومية المساقط الثلاثة. بداية بص للرأس كده، بيسموه كده في الأوتوكاد بولي لاين، يعني خط بولي لاين مستمر، عبارة عن خط مستمر كده. ده عايزين نرسمه في الرأس. طيب الرأس ده موجود في ايدي الشمال اهو، ناحية ايدي الشمال، يبقى في المنصور هيبقى موجود في ناحية ايدي اليمين اهو، الناحية دي كده رأسي. ارتفاعه 4، 1 ملوش تاني، 3، 4. وهنا من فوق داخل بوحدة، وبرضو من تحت 4 وحدات، وطالع هنا بوحدة. وزي ما اتعلمنا قبل كده، السلبة ادي بدايتها وادي نهايتها. طيب لما تيجي تبص للجسم ده، موجود منه 2 في الأفق، يبقى انت بصيت عليه من فوق شفت منه 2، وفي فارغة في النص اهي، يبقى الجسم ده فيه فارغة في النص. يبقى اهو بصيت عليه من فوق اللي هو الخط ده، وجيت بصيت في الجنب شفت المربع ده اهو، اللي هو ده ماشي من اول 2 اهو. هنسيب 2، ادي 1 ملوش تاني، ادي 1 اهو، يلا 1 ملوش تاني. لما تطلع من هنا كده عند النقطة دي، انت مفروض تمشي موازي من هنا كده. ازاي موازي؟ تجيب احد المثلثين بالشكل ده كده اهو، خط اهو موازي اهو، وبتعمل خط تماثل خفيف بالشكل ده كده. عملت خط تماثل خفيف، وبعد كده بتعمل المجرى دي. هنا في مجرى اهي، المجرى دي هتجيبها ازاي؟ موازي الخط. ادي الخط اهو اللي انت عايز تاخد موازي له اهو، لحد ما يقابل الخط ده. طيب الموجود ده منه 2 زي ما قلت لك، يبقى اهو ادي التانية اهي، اللي هي ظهرت هنا كده. الجزئية اللي فوق دي زيها، هتمشي موازي بالشكل ده كده. انت كده جبت المجرى. ده خط التماثل اهو لحد هنا بس. يبقى ادي هنا المجرى اهي، النقطة دي عملت الخط ده في الأفق، يبقى الخط ده كله في الأفق. يبقى الخط ده اللي هو ده، الخط ده اللي هو اللي جنبه، نفس زاوية الميل دي من النقطة دي، ادي أولها وادي آخرها. هل في حاجة تاني؟
بصينا كده شوفنا الشكل ده اهو، المجرى دي نازلة بعرض الجسم لتحت نقط لحد اخر الجسم. طبعا هنا المجرى دي نازلة من الخط ده اهو اهو، يبقى ده الخط النقط ده واصل لحد اخر الجسم. وجيت بصيت في الرأس هنا اسقاطه هنا جاب لحد اخر الجسم نقط. يبقى الجزئية دي اللي هي في الرأس اللي انت شفتها في الرأسي دي اللي وراها اللي ظهرت نقط. دي الجزئية اللي وراها دي اللي ورا دي ظهرت نقط اللي هي دي كده. المستوى ده اللي هو ده مستوى على حرف يو، ده اللي هو مستوى على شكل حرف يو. بصيت كده جانبي، لما تيجي تبص كده جانبي الجسم ده مقفول من النص. لو بصيت كده جانبي المربع ده اهو وده اهو واللي في النص ده اهو. مثلا لو سميت اللي في النص ده مثلا ألف يبقى ده في الجنب ألف. حرف اليو اللي حواليه ده مثلا ب يبقى ادي الحرف يو اللي حواليه ب. ده جيم وده دال، اللي في اليمين في اليمين اهو جيم وده دال. طبعا في الأفقي ده ه وده ب، دول اللي ظهروا في الأفقي. أما جيم مستخبي تحت الخط ده ودال مستخبي تحت الخط ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.